عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، صباح الفل والجمال، صباح يوم جمعة جميل في رمضان. احنا النهاردة في مدينة السويس، بنجيب سمك بحر احمر طازة جميل. ده السمك يا جماعة اللي طالع من البحر النهاردة، ده الكشر الجميل بسم الله ما شاء الله. انا دايما بحب افتح الخياشيم عشان اوري الناس ان هي لسه طالعة النهاردة. الخياشيم لونها نبيتي زي الفل اهي، العينين الله اكبر تلمع، سمكة جميلة وكبيرة وحلوة. في عندنا برضو الناجل جميل اهو زي الفل. وعلى فكرة الناجل النهاردة باين عليه مبطرخ، بطنه مليانة. هو الناجل النهاردة مبطرخ؟ يعني لسه بشاير. وفي الله اكبر الكشر سمكة جميلة، كتير من عملائنا بيحبوها وبيميزوها وبيحبوا ياخدوها في القلي، بتبقى لحمها حلو قوي قوي. لوط، وبصوا كمان اللوط حاجة بسم الله ما شاء الله، الله أكبر. سمكة جميلة بص بيفتح له الخياشيم عشان دي تدل على إن هي سمكة اليوم، مش بايتة ولا متفرزانة. والهامور مش عايزين ننسى الهامور وجماله. الهامور اللي بيتعمل ديزل وبيتعمل فيليه قلي جبار فظيع. ده برضه الجمبري اللي طالع الصغير. امال السمكه دي ايه؟ دي نفار. كل مره اتلخبط في اسمها. بصوا يا جماعه، بصوا يا جماعه الجمال، بص الحلاوه، بص لون السمكه وجمالها ولمعانها. يعني احنا بنحب نيجي هنا عشان ناخد سمك اليوم بيومه. السمك اللي بيتصاد النهارده هو اللي بيتاخد النهارده. بصوا الهامور برضه الصغير والقرش، حاجه بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. سمك جميل بصراحة. برضو البغبغان او الحريت سمكة حلوة اوي، في ناس جبتها لها حبوها قوي قوي. ده دوت التمساح ده ولا ايه؟ تعالوا نتفرج كمان على السبيط طالع بحبره. بصوا السبيط الطازه. على فكره السبيط بتاعنا يا جماعه لما بتيجي بيتعمل بيبقى بيتقطم جميل، ما بيشدش، مفيش حاجه فيه بتشد. انا عايزه اتكلم النهارده ان السمك بتاع شبكه وسناره مننا، احنا بنيجي من بدري، بنيجي من الصبح بدري، فاحنا بناخد السمك اللي بيبقى لسه واصل بتاع صيد النهارده. فالسمك بيبقى عندنا بقى مفهوش لا ريحه زفاره ولا بيكون بايت ولا يكون في اي مشكله. يعني كل عملائنا اللي بياخدوه بيحب ياخدوا من عندنا مره واثنين وثلاثه، بسبب ان ريحه السمك حلوه، ما بتقلبش ريحه البيت. غير بقى انت بتعمله بالطريقه اللي انت بتحبها، طريقه الطهي المفضله ليك بطريقتك. انا عايزه بس النهارده هبعت الفيديو ده دلوقتي حالا لكل الجروبات، احنا لسه موجودين في مدينه السويس. اللي حابب اي نوع اي صنف يبعت دلوقتي، احنا قاعدين لمده ساعه. اللي عايز اي حاجه يبعت لي، هيتجهز وهتتنضف وتوصله لحد البيت. السلام عليكم ورحمه الله.